رجعنا لكم مرة ثانية وفقرة هنتكلم فيها عن الشعر والعناية بالشعر. خلينا نرحب ترحيب خاص جدا بخبير التجميل أحمد لطفي. أهلا وسهلا. ازيك يا شريف؟ أخبارك إيه؟ الحمد لله. شرفنا ونورنا، وبنرحب بالأسيستنت معاك النهارده المساعدة مي. هاي مي، ازيك؟ والموديل الجميلة اللي معانا النهارده كاترين. هاي كاترين. هنتكلم عن إيه النهارده؟ هنتكلم عن احنا طبعا اتكلمنا عن البروتين وتركيب الشعر كذا مرة، بس في ناس كتير قوي بتبقى حابة إن هي يا شريف تبقى، في ناس ما شافتش، في ناس بتبقى حابة تعمل كل ما هو جديد في عالم الشعر. في ناس بتبتدي تعمل ادعاءات مثلا بمنتجات جديدة ما بيبقاش ليها أي قيمة. إيه بقى اللي يعني بيتكلموا على إيه في السوق؟ يعني مثلا في الإشاعات أخبارها إيه؟ إشاعات في كل حاجة. أيوه. بس في مجال التجميل خاصة بيقول لك إن في تركيب شعر بالليزر، بس ده بجهاز. الجهاز ده حاجة بدائية، ده برضو نوع من أنواع الشمع. هو تركيب الشعر بالليزر زي ما هنركبه النهارده. هقوم انا دلوقتي هعمل الخصله اللي هي تركيب الشعر، تبقى باينه للساده المشاهدين تركيب الشعر عباره عن ايه، الليزر. انما بالاجهزه اللي هي بتتحط على الشعرايه، شعرايه في شعرايه، ده بيكون نوع من انواع اللزق ويكون ليه اضرار قويه جدا على الشعر. اوكي. نفس الشيء شعرايه بشعرايه؟ ده بيبقى في تكنيك نازل كده، بس ده نوع من انواع اللزق اللي بيتحط على الشعر. طبعا في شريحه كبيره جدا من المجتمع بتركب شعرها خفيف، عايزه شعرها يطول. في ناس كتير قوي شعرها ما فيش نمو ليه سريع، بيبقى في امبولات اللي هي تنشيط البصيلات بتعمل نمو الشعر اسرع، بتخلي الشعر يكون نمو اسرع بكتير جدا من المعدل الطبيعي. اوكي. حاجه كمان البروتين، بنتكلم برضو البروتين بيكون في منه انواع مغشوشه وانواع اوريجينال. الاوريجينال بيكون ملوش اي ريحه قويه تاذي العين، ما بتلبسلوش ماسك، ما بتلبسلوش نظاره عشان يتعامل. دي الانواع اللي هي المقلده، بيكون دي ماده الفورمالدهايد اللي هي تحنيط الشعر. خلينا نقول حاجه عشان بس ايه نسيح ايه عشان الناس نقطع عرق ونسيح دم. مش عارف ايه، حاسس انا عايز اقوم اتبخر دلوقتي. السوشي بعد معلش، السوشي والياباني انا ومعاه دلوقتي عشان الحاجات المقلده اللي في السوق، ودي عامله ازمه. في بعض منهم طبعا حضرتك على راسهم السنترز او خبراء التجميل المهمين اللي هي اسامي. تمام. هم دول فقط اللي الناس تتعامل معاهم في موضوع البروتين. موضوع البروتين والكيراتين. ما احنا قلنا كيراتين خلاص. بس الى حد ما في ناس لسه بتعمله. اللي فاضل. اللي فاضل. انما هو البروتين هو افضل حاجه، والبوتكس، البوتكس اللي هو علاج الشعر المعالج كيميائيا. في ناس كتير يا شريف بتعمل شعرها صبغات مفرطه بطريقه قويه جدا، فبتستخدم البوتكس، بيكون علاج للشعر. طيب انا بس قبل ما اخش في البوتكس عايز اعرف البروتين مره ثانيه. لما الست تروح السنتر مفيش اي اشاره ممكن تقول ده كويس او وحش؟ خالص اطلاقا. نفس فكره البرفانات. البرفانات بتكون في منها اوريجينال وفي منها كوبي، بس بتبان. لا بتبان قوي. معلش. انما البروتين مش بيبان، عشان هي مش عارفه هو ايه البروتين اصلا. عندك حق. فلذلك هي بتتخدع في الكوافير. فلذلك بقول لك يا شريف بيتعامل في مراكز التجميل الكبيره، عشان المقلد بيعمل اضرار قويه جدا للشعر وللبشره. نفس الشيء البشره، بتلاقي بعض انواع المكياجات بتتباع في محلات دون المستوى باسعار زهيده، تكون مقلده، دي بتعمل مشاكل للبشره قويه. فلذلك بقول لك البشره والشعر، اي حاجه بنستخدمها لجسمنا لازم نكون متاكدين فيها عشان ما يحصلش مشاكل. طيب كده كنت هتقول حاجه اتفضل. بالنسبه للحاجات مقلده طبعا بتعمل تساقط شعر قوي جدا. لا مش بتقضي على الشعر. فلذلك بقول لك بلاش المنتجات المقلده، الافضل ان هي تعمل حاجه اوريجينال. طبعا البروتين غالي، فمش كل الناس امكانيتها ان هي تعمله. خلاص طالما ما عندكيش الامكانيه ان تعملي بروتين فما تعمليش احسن، عشان ما تبوظيش شعرك اكتر ما هو بايظ، وهتضطري في الاخر تقعدي تعالجي شعرك بمنتجات كتير جدا. طيب تركيب الشعر بالليزر اتكلمنا قبل كده عليه كذا مره. النهارده انت هقوم هعمل دلوقتي خص التركيب. استاذنك. اتفضل. تركيب شعر. هي شعرها اصلا فاتح. شعرها يعني هو معمول بودره تفتيح يا شريف، اللي هو البليتشنج فاتح. هي شعرها اصلا مش فاتح قوي كده والله. خلاص معمول هايلايتس ليه. فالهايلايتس لو الكاميرا هتجيب هنا هتلاقي الجزء اللي تحت كله فاتح.
مختلف عن طبيعه شعرها. خلاص، فشعرها واخد درجه اورنج بسيطه، فلازم هي ايه بودره التفتيح دي؟ بودره التفتيح دي اللي هي بتعمل حاجه كويسه ولا وحشه يعني؟ حاجه سيئه جدا، بتأذي الشعر. هنا دلوقتي احنا بنركب التركيب الشعر، انا جايبها افتح من شعرها عشان تبقى باينه للساده المشاهدين. دي بتكون ثابته يا شريف، بتقعد 6 شهور الشعر بينمو، وبعد كده بتفك وتطلع فوق تاني. يعني دي بتكون وزنه للشعر يا شريف، بترفعه. يعني في ناس كتير قوي بتديله فوليوم، بتديله فوليوم، تخلي الشعر شكله تقيل. لو بعد ما انت حطيتها كده رفعت الناحيه دي شويه، رفعت الجزء دوت، فبقى في شعر. هنا طبعا انت مش بتحط خصله واحده، انت بتركب الشعر كله، ده 10 15 خصله مثلا. يعني نفس الشكل. هنا جايبها فاتحه وويفز مختلفه عن طبيعه الشعر عشان تبقى ممكن توري بالكرسي. ايوه بس انا جايبها ويفز بس عشان تكون باينه للساده المشاهدين. بتتركب في كل الشعر يا شريف، فبتعمل كثافه للشعر. دي بتبقى ثابته، بتقعد 6 شهور وبتتفك، وبعد كده عشان الشعر بيطول وبتطلعها تاني فوق. حاجه كمان نتكلم عليها اللي هي تنشيط البصيلات، امبولات تنشيط البصيلات، علاج الشعر. هتحط منها برضه؟ هستخدم لها امبول. دي بقى لأني نوع من الشعر؟ كل انواع الشعر. دي تنشيط البصيلات نفسها، دي بتعمل نمو للشعر اسرع، وبتخلي البصيله تطلع شعر اكتر، بتخلي الشعر تقيل. أوكي. في ناس كتير قوي شعرها بيحصل له تساقط الشعر، ده بيكون بالطريقه دي يا شريف. بتتحط على البصيلات، المنتج دوت بيعمل تنشيط البصيله مش للشعر. فلما تيجي النهارده السيدات كتير قوي يا شريف بتعاني من تساقط الشعر. مره في مره بتلاقي الشعر بعد فتره طويله، بعد سنه سنتين، تلاقي معدل تساقط الشعر بيزداد اكتر من نمو الشعر. فده بيكون في الاخر بتلاقي ان السيدات شعرها خفيف، بتتم سن ال30 وما بعد ال30 تلاقي شعرها بيخف، عشان هي بتعمل حاجات خاطئه كتير بتسبب تساقط شعر، سواء سوء تغذيه، او بتاخد او الصبغات او مواد الفرد اللي هي البيرم. في ناس كتير قوي بتعملها، ناس كتير بتعمل المنتجات ديت، فبتاثر على الشعر، فبيكون معدل نمو الشعر اقل بكتير من الطبيعي، من التساقط. يعني التساقط بيبقى اعلى. انت قلت لي معلش عيد لنا ده، الامبوله دي بتعمل ايه؟ هي امبوله واحده للشعر كله؟ هي امبوله واحده للشعر كله. ده كل قد ايه بقى؟ هي 6 امبولات بيستخدموا مره في الاسبوع مثلا؟ كل 4 ايام بتستخدم امبول، خلاص الموضوع انتهى. في ناس كتير شعرها ما بيطولش، في ناس بتعاني من الجزئيه دي، تقول لك انا شعري واقف على طول، ده بيقف على طول، ده ما بيطولش. الامبولات دي بتعمل تنشيط يا شريف، بتخلي ان الشعريه نموها يبقى 3 سم و4 سم في الشهر، في حين معدل الطبيعي سنتي واحد. اوكي. فهنا دي بتخلي الشعر يطول بطريقه اسرع. هي مش بتتباع في الاسواق المصريه عموما، يعني دي بتتعمل في المراكز تجميل بروفيشنال. يعني موجوده في مصر بس في عندكم يعني مراكز تجميل معينه اللي بتستخدم المنتجات دي. ودي بقى لو هيحطوها يعني غاليه، لو هي عامله بروتين ولا بوتوكس وكده هتستخدم ده برضه ولا مش مهم؟ لا، على حسب مشكلتها هي ايه. في ناس بيكون شعرها سليم وشعرها ناعم ما بتعملش بروتين، في ناس شعرها ما بيطولش، فالامبولات دي للشعر اللي ما بيطولش. اوكي. فدي بتكون افضل حاجه يا شريف لعلاج. ودي بقى بتحطها وتسيبها كده ولا بتتعمل بالبيبيليز برضه؟ بتتعمل بقى سشوار عادي جدا، هي ما بتسيبش اي اثر على الشعر لغايه الغسله اللي بعديها. اوكي. وطبعا الشامبوهات دي شامبوهات تساقط الشعر وشامبوهات الكرياتين يا شريف، هي افضل منتجات للشامبو. الشامبو اللي بالارجان اويل ده، الارجان اويل ده ممكن الناس تعمل سيرش عليه، مش الشامبو كزيت ارجان. بيعمل ايه ده بقى؟ ده بيوقف تساقط الشعر من اول استخدامه. الشامبوهات الارجان اويل. حاجه كمان بيحافظ على لمعه الشعر، بيخلي الشعر بيلمع، ما فيهوش اي كيميكالز تماما للشعر. عشان في شامبوهات ناس بتستخدمها بتقول لك شعري بيتحسن من اول ما استخدمها. دي بيكون فيها نسبه الكيميكالز عاليه جدا. فلذلك الشامبوهات الاطفال عموما هي احسن الموجوده في الاسواق المصريه. بتنشف الشعر. ما هي احسن الوحشين. انما بتنشفه لمده اسبوع 10 ايام وبعد كده بيرجع تاني. وبعد كده بيرجع تاني، بس هي مش مميزه قوي. انما شامبوهات الكرياتين والارجان اويل دي افضل شامبوهات في العالم، اللي هي روت كير، بتعالج جذور الشعر نفسه. فدي بتكون افضل حاجه. اوكي. البروتين والكرياتين، الكرياتين مش اي حد يجي يقول لك انا عايز اعمل كرياتين فيروح يعمل، لازم يشوف ايه المشكله، يعني لازم حد يحدد له شعره فيه ايه. صحيح.
مش رايح يعمل حاجه معينه. عشان ما احنا مش عايزين حاجه تبوظ حاجه. بالظبط كده. في ناس ما انت بتبقاش اللي محتاجة. بتحدد. احنا بنحدد طبعا ايه الافضل ليها وهي بتعاني من ايه. طبعا الشعر في ناس كتير قوي ممكن تقول لك انا، في ناس مهمله كتير قوي يا شريف في شعرها، وفي ناس معاها امكانيه ان هي تهتم بنفسها وما بتهتمش بنفسها بشرتها. تيجي تلاقي الناس بتأجل كل حاجه للاعياد. طب خليني اسالك حاجه. في ناس بتقول لك لا انا مش هعمل كل الكلام ده، انا عندي شويه ماسكات طبيعيه وزيوت هعملها، او حاجه الحقيقه الزيوت والحاجات مظبوط. ايه بقى؟ كل منتجات الطبيعيه، مستخلصات المنتجات الطبيعيه، يعني مش حد يحط زيت من عند العطار خام على شعره فيصلح له شعره. مستخلصات الزيوت هي افضل حاجه يا شريف، هي افضل حاجه للشعر، انما مش زيت خام. يعني في زيت جرجير، في ناس تقول لك انا بحط زيت جرجير، في ناس تقول لك انا بحط زيت لوز. كل الكلام ده ملوش اي معنى. لازم مستخلصات، دي شركات عالميه بتطلع اللي يناسب الشعر. فهو ده بالظبط اللي بيتعمل للشعر. اوكي. وملوش اي تاثير. طبعا منتجات طبيعيه مش بتعمل شيء. فلذلك منتجات البشره والشعر كلها لازم تكون منتجات عالميه مدروسه ومختبرات ومعامل، حاجات بروفيشنال جدا عشان تعمل هي غاليه مش من فراغ اصلا. في منتجات زهيده، مش كل الغالي كويس برضو. في منتجات زهيده وفعاله بس بتسمع، بتبقى معروفه المنتجات دي. فالموجود في الاسواق المصريه للاسف مش بالقوه طيب دلوقتي واحنا في وسط الشتاء. مظبوط. اوكي. في ناس كتير بتقول لك لا انا هاجل البروتين مثلا او البوتوكس او الكلام ده، يعني كلها شهرين ثلاثه والجو يتحسن والصيف نعمله على الصيف احسن. كل ما هتاجل كل ما شعرها هيبوظ اكتر فتلحق نفسها، ولا مش فارقه؟ في ناس تيجي تقول لك انا هاجل احسن شعري لغايه قبل ما اتجوز مثلا او قبل الصيف، فهي بتعاني الفتره دي كلها، في حين البروتين لو اتعمل بيصلح الشعر. الكراتين اللي اتعمل بيصلح الشعر، مش مرتبط بمواعيد. فبلاش ناس تاجل كل حاجه. الجمال الشخصي ما تخليهوش مؤجل لشيء. ده جمالك الشخصي سواء شعرك وبشرتك. تيجي تقول لك طب انا هعمل لمين؟ اعملي لنفسك، ما تعمليش لحد. الصيف بيرهق الشعر اكتر، بينشف الشعر. خليني اسال برضو دلوقتي طبعا الناس اللي عايزه تجي لك وبيتكلموا من خلال الارقام اللي عندنا على الشاشه، لو عايزين يجوا يعملوا بروتين بوتوكس يركبوا الشعر الكلام ده كله، بيبقى المواعيد ازاي؟ يعني بيتكلموا من خلال التليفون طبعا. دي كلها بتبقى موجوده، بيحجزوا بيجوا طبعا على مدار الاسبوع. احنا مش بنقفل تماما. طب هقول لك حاجه، الخليج كله بيجي. بس في طلب بقى، في طلب بيجي لنا كتير قوي على صفحتنا على الفيسبوك ان في بعض المحافظات عايزينك تفتح عندهم او تروح كل مره في الشهر او حاجه زي كده. ده صعب؟ بتكون صعبه شويه. انا فاتح في اسكندريه والقاهره، ان شاء الله اكتوبر بعمل حاجه، بس ما تقدرش تعمل. انا عايز اقول لك المحافظات، يعني المنصوره ده في خطتي. المنصوره دي اهم طالبين سيادتك. اسيوط طالبين سيادتك. اهالي الصعيد طالبين ان انت برضه تروح ان شاء الله مره في الشهر في كل محافظه. حاجه هناك ان شاء الله. نتمنى ذلك. بشكرك على وجودك معانا النهارده يا احمد. ثانك يو. شكر خاص جدا لاحمد لطفي على وجوده معانا النهارده وعلى المعلومات انت العزيز. تسلم لي. وعلى المعلومات الكتيره اللي دايما بيقولها لنا. كمان خلونا نشكر مي المساعده اللي معاه وكاترين المواد اللي كانت معانا النهارده. بشكرك يا احمد. ميرسي يا شريف. تسلم لي. بشكرك. خلينا نشوف فاصل وبعد الفاصل نرجع لكم فاشن شو مع مصممات الازياء ريهام فاروق. خليكم معانا لو سمحتوا. مش عارف ايه، حاسس انا عايز اقوم اطبخ خروف دلوقتي. السوشي بعد معلش السوشي والياباني انا ومعايا دلوقتي عشان الحاجات المقلده اللي في السوق ودي عامله ازمه. في بعض
منهم طبعا حضرتك على راسهم السنترز او خبراء التجميل المهمين اللي هي اسامي. تمام. هم دول فقط اللي الناس تتعامل معاهم في موضوع البروتين. موضوع البروتين والكيراتين. ما احنا قلنا كيراتين خلاص. بس الى حد ما في ناس لسه بتعمله. اللي فاضل. اللي فاضل. انما هو البروتين هو افضل حاجه، والبوتكس اللي هو علاج الشعر المعالج كيميائيا. في ناس كتير يا شريف بتعمل شعرها صبغات مفرطه بطريقه قويه جدا، فبتستخدم البوتكس بيكون علاج للشعر. طيب انا بس قبل ما اخش في البوتكس عايز اعرف البروتين مره تانية. لما الست تروح السنتر مفيش اي اشاره ممكن تقول ده كويس او وحش خالص اطلاقا. نفس فكره البرفانات بتكون في منها اوريجينال وفي منها كوبي، بس بتبان. لا بتبان قوي معلش. انما البروتين مش بيبان عشان هي مش عارفه هو ايه البروتين اصلا. عندك حق. فلذلك هي بتتخدع في الكوافير. فلذلك بقول لك يا شريف بيتعامل في مراكز التجميل الكبيره عشان المقلد بيعمل اضرار قويه جدا للشعر وللبشره. نفس الشيء البشره، بتلاقي بعض انواع المكياجات بتتباع في محلات دون المستوى باسعار زهيده، تكون مقلده، دي بتعمل مشاكل للبشره قويه. فلذلك بقول لك البشره والشعر اي حاجه بنستخدمها لجسمنا لازم نكون متاكدين فيها عشان ما يحصلش مشاكل. طيب كده كنت هتقول حاجه اتفضل. بالنسبه للحاجات مقلده طبعا بتعمل تساقط شعر قوي جدا. لا بس بتقضي على الشعر. فلذلك بقول لك بلاش المنتجات المقلده، الافضل ان هي تعمل حاجه اوريجينال. طبعا البروتين غالي فمش كل الناس امكانيتها ان هي تعمله. خلاص طالما ما عندكيش الامكانيه ان انت تعملي بروتين فما تعمليش احسن، عشان ما تبوظيش شعرك اكتر ما هو بايظ، وهتضطري في الاخر تقعدي تعالجي شعرك بمنتجات كتير جدا. طيب تركيب الشعر بالليزر اتكلمنا قبل كده عليه كذا مره. النهارده انت هقوم هعمل دلوقتي خص التركيب. استاذنك. اتفضل. تركيب الشعر. هي شعرها اصلا فاتح. شعرها يعني هو معمول بودره تفتيح يا شريف اللي هو البليتشنج فاتح. هي شعرها اصلا مش فاتح قوي كده والله. خلاص معمول هايلايتس ليه. رجعنا لكم مره ثانيه وفقره هنتكلم فيها عن الشعر والعنايه بالشعر. خلونا نرحب ترحيب خاص جدا بخبير التجميل احمد لطفي. اهلا وسهلا. ازيك يا شريف؟ اخبارك ايه؟ الحمد لله. شرفنا ونورنا. وبنرحب بالاسيستنت معاك النهارده المساعده مي. هاي مي ازيك؟ والموديل الجميله اللي معانا النهارده كاترين. هاي كاترين. هنتكلم عن ايه النهارده؟ هنتكلم عن احنا طبعا اتكلمنا عن البروتين وتركيب الشعر كذا مره، بس في ناس كتير قوي بتبقى حابه ان هي يا شريف تبقى، في ناس ما شافتش، في ناس بتبقى حابه تعمل كل ما هو جديد في عالم الشعر. في ناس بتبتدي تعمل ادعاءات مثلا بمنتجات جديده ما بيبقاش ليها اي قيمه. ايه بقى اللي يعني بيتكلموا على ايه في السوق؟ يعني مثلا في الاشاعات اخبارها ايه؟ اشاعات في كل حاجه. أيوه. بس في مجال التجميل خاصه بيقول لك ان في تركيب شعر بالليزر، بس ده بجهاز. الجهاز ده حاجه بدائيه، ده برضو نوع من انواع الشمع. هو تركيب الشعر بالليزر زي ما هنركبه النهارده. هقوم انا دلوقتي هعمل الخصله اللي هي تركيب الشعر تبقى باينه للساده المشاهدين تركيب الشعر عباره عن ايه، الليزر. انما بالاجهزه اللي هي بتحط على الشعرايه، شعرايه في شعرايه، ده بيكون نوع من انواع اللزق ويكون ليه اضرار قويه جدا على الشعر. اوكي. نفس الشيء شعرايه بشعرايه؟ ده بيبقى في تكنيك نازل كده، بس ده نوع من انواع اللزق اللي بيتحط على الشعر. طبعا في شريحه كبيره جدا من المجتمع بتركب شعرها خفيف، عايزه شعرها يطول. في ناس كتير قوي شعرها ما فيش نمو ليه سريع، بيبقى في امبولات اللي هي تنشيط البصيلات بتعمل نمو الشعر اسرع، بتخلي الشعر يكون نمو اسرع بكتير جدا من المعدل الطبيعي. اوكي. حاجه كمان البروتين، بنتكلم برضو البروتين بيكون في منه انواع مغشوشه وانواع اوريجينال. الاوريجينال بيكون ملوش اي ريحه قويه تاذي العين، ما بتلبسلوش ماسك، ما بتلبسلوش نظاره عشان يتعامل. دي الانواع اللي هي المقلده، بيكون دي ماده الفورمالدهايد اللي هي تحنيط الشعر. خلينا نقول حاجه عشان بس ايه نسيح ايه عشان الناس نقطع عرق ونسيح دم. دي معينه عشان ما احنا مش عايزين حاجه تبوظ حاجه. بالظبط كده. في ناس ما انت اللي بتحدد. احنا بنحدد طبعا ايه الافضل ليها،
وهي بتعاني من ايه. مهم. طبعا الشعر في ناس كتير قوي ممكن تقول لك انا، في ناس مهمله كتير قوي يا شريف في شعرها، وفي ناس معاها امكانيه ان هي تهتم بنفسها وما بتهتمش بنفسها وبشرتها. تيجي تلاقي الناس بتأجل كل حاجه للاعياد. طب خليني اسالك حاجه، في ناس بتقول لك لا انا مش هعمل كل الكلام ده، انا عندي شويه ماسكات طبيعيه وزيوت هعملها، او حاجه الحقيقه الزيوت والحاجات مظبوط. ايه بقى؟ كل منتجات الطبيعيه، مستخلصات المنتجات الطبيعيه، يعني مش حد يحط زيت من عند العطار خام على شعره فيصلح له شعره. مستخلصات الزيوت هي افضل حاجه يا شريف، هي افضل حاجه للشعر، انما مش زيت خام. يعني في زيت جرجير، في ناس تقول لك انا بحط زيت جرجير، في ناس تقول لك انا بحط زيت لوز. كل الكلام ده ملوش اي معنى. لازم مستخلصات، دي شركات عالميه بتطلع اللي يناسب الشعر. فهو ده بالظبط اللي بيتعمل للشعر. اوكي. وملوش اي تاثير. طبعا منتجات طبيعيه مش بتعمل شيء. فلذلك منتجات البشره والشعر كلها لازم تكون منتجات عالميه مدروسه ومختبرات ومعامل، حاجات بروفيشنال جدا عشان تعمل هي شيء. غاليه مش من فراغ اصلا. في منتجات زهيده، مش كل الغالي كويس برضو. في منتجات زهيده وفعاله بس بتسمع، بتبقى معروفه المنتجات دي. فالموجود في الاسواق المصريه للاسف مش بالقوه طيب دلوقتي واحنا في وسط الشتاء، مظبوط، اوكي، في ناس كتير بتقول لك لا انا هاجل البروتين مثلا او البوتوكس او الكلام ده، يعني كلها شهرين ثلاثه والجو يتحسن وفي الصيف نعمله على الصيف احسن. كل ما هتاجل كل ما شعرها هيبوظ اكتر فتلحق نفسها، ولا مش فارقه؟ في ناس تيجي تقول لك انا هاجل احسن شعري لغايه قبل ما اتجوز مثلا او قبل الصيف، فهي بتعاني الفتره دي كلها، في حين البروتين لو اتعمل بيصلح الشعر، الكراتين اللي اتعمل بيصلح الشعر، مش مرتبط بمواعيد. فبلاش ناس تاجل كل حاجه. الجمال الشخصي ما تخليهوش مؤجل لشيء، ده جمالك الشخصي سواء شعرك وبشرتك. تيجي تقول لك طب انا هعمل لمين؟ اعملي لنفسك، ما تعمليش لحد. الصيف معدل نمو الشعر اقل بكتير من الطبيعي، من التساقط. يعني التساقط بيبقى اعلى. انت قلت لي معلش عيد لنا ده، الامبوله دي بتعمل ايه؟ هي امبوله واحده للشعر كله؟ هي امبوله واحده للشعر كله. ده كل قد ايه بقى؟ هي 6 امبولات بيستخدموا مره في الاسبوع مثلا؟ كل 4 ايام بتستخدم امبول، خلاص الموضوع انتهى. في ناس كتير شعرها ما بيطولش، في ناس بتعاني من الجزئيه دي، تقول لك انا شعري واقف على طول، ده بيقف على طول، ده ما بيطولش. الامبولات دي بتعمل تنشيط يا شريف، بتخلي ان الشعريه نموها يبقى 3 سم و4 سم في الشهر، في حين معدل الطبيعي سنتي واحد. اوكي. فهنا دي بتخلي الشعر يطول بطريقه اسرع. هي مش بتتباع في الاسواق المصريه عموما، يعني دي بتتعمل في المراكز تجميل بروفيشنال. يعني موجوده في مصر بس في عندكم يعني مراكز تجميل معينه اللي بتستخدم المنتجات دي. ودي بقى لو هيحطوها يعني غاليه، لو هي عامله بروتين ولا بوتوكس وكده هتستخدم ده برضه ولا مش مهم؟ لا، على حسب مشكلتها هي ايه. في ناس بيكون شعرها سليم وشعرها ناعم ما بتعملش بروتين، في ناس شعرها ما بيطولش، فالامبولات دي للشعر اللي ما بيطولش. اوكي. فدي بتكون افضل حاجه يا شريف لعلاج. ودي بقى بتحطها وتسيبها كده بتتعمل بالبيبيليز برضه؟ بتتعمل بقى سشوار عادي جدا. هي ما بتسيبش اي اثر على الشعر لغايه الغسله اللي بعديها. اوكي. وطبعا الشامبوهات دي شامبوهات تساقط الشعر وشامبوهات الكراتين يا شريف هي افضل منتجات للشامبو. الشامبو اللي بالارجان اويل ده، الارجان اويل ده ممكن الناس تعمل سيرش عليه، مش الشامبو كزيت ارجان. بيعمل ايه ده بقى؟ ده بيوقف تساقط الشعر من اول استخدامه. الشامبوهات الارجان اويل حاجه كمان بيحافظ على لمعه الشعر، بيخلي الشعر بيلمع، ما فيهوش اي كيميكالز تماما للشعر. عشان في شامبوهات ناس بتستخدمها بتقول لك شعري بيتحسن من اول ما استخدمها. دي بيكون فيها نسبه الكيميكالز عاليه جدا. فلذلك الشامبوهات الاطفال عموما هي احسن اللي موجوده في الاسواق المصريه. بتنشف الشعر. ما هي احسن وحشين. انما بتنشفها لمده اسبوع 10 ايام بعد كده بيرجع تاني. وبعد كده بيرجع تاني، بس هي مش مميزه قوي. انما شامبوهات الكراتين والارجان اويل دي افضل شامبوهات في العالم، اللي هي روت كير، بتعالج جذور الشعر نفسه. فدي بتكون افضل حاجه. اوكي. البروتين والكراتين، الكراتين مش اي حد يجي يقول لك انا عايز اعمل كراتين فيروح يعمل، لازم يشوف ايه المشكله، يعني لازم حد يحدد له شعره فيه ايه. صحيح.
مش رايح يعمل حاجه هايلايتس. لو الكاميرا هتجيب هنا هتلاقي الجزء اللي تحت كله فاتح مختلف عن طبيعه شعرها. خلاص، فشعرها واخد درجه اورنج بسيطه، فلازم هي ايه بودره التفتيح دي؟ بودره التفتيح دي اللي هي بتعمل حاجه كويسه ولا وحشه يعني؟ حاجه سيئه جدا، بتأذي الشعر. هنا دلوقتي احنا بنركب التركيب الشعر، انا جايبها افتح من شعرها عشان تبقى باينه للساده المشاهدين. دي بتكون ثابته يا شريف، بتقعد 6 شهور الشعر بينمو، وبعد كده بتفك وتطلع فوق تاني. يعني دي بتكون وزنه للشعر يا شريف، بترفعه. يعني في ناس كتير قوي بتديله فوليوم، بتديله فوليوم، تخلي الشعر شكله تقيل. لو بعد ما انت حطيتها كده رفعت الناحيه دي شويه، رفعت الجزء دوت، فبقى في بقى في شعر. هنا طبعا انت مش بتحط خصله واحده، انت بتركب الشعر كله، ده 10 15 خصله مثلا. يعني نفس الشكل. هنا جايبها فاتحه وويفز مختلفه عن طبيعه الشعر عشان تبقى ممكن توري بالكرسي. ايوه بس انا جايبها ويفز بس عشان تكون باينه للساده المشاهدين. بتتركب في كل الشعر يا شريف، فبتعمل كثافه للشعر. دي بتبقى ثابته، بتقعد 6 شهور وبتتفك، وبعد كده عشان الشعر بيطول وبتطلعها تاني فوق. حاجه كمان نتكلم عليها اللي هي تنشيط البصيلات، امبولات تنشيط البصيلات، علاج الشعر. هتحط منها برضه؟ هستخدم لها امبول. دي بقى لأني نوع من الشعر؟ كل انواع الشعر. دي تنشيط البصيلات نفسها، دي بتعمل نمو للشعر اسرع، وبتخلي البصيله تطلع شعر اكتر، بتخلي الشعر تقيل. أوكي. في ناس كتير قوي شعرها بيحصل له تساقط الشعر، ده بيكون بالطريقه دي يا شريف. بتتحط على البصيلات، المنتج دوت بيعمل تنشيط البصيله مش للشعر. فلما تيجي النهارده السيدات كتير قوي يا شريف بتعاني من تساقط الشعر. مره في مره بتلاقي الشعر بعد فتره طويله، بعد سنه سنتين، تلاقي معدل تساقط الشعر بيزداد اكتر من نمو الشعر. فده بيكون في الاخر بتلاقي ان السيدات شعرها خفيف، بتتم سن ال30 وما بعد ال30 تلاقي شعرها بيخف، عشان هي بتعمل حاجات خاطئه كتير بتسبب تساقط شعر، سواء سوء تغذيه، او بتاخد الصبغات او مواد الفرد اللي هي البيرم. في ناس كتير قوي بتعملها، ناس كتير بتعمل المنتجات دي، فبتأثر على الشعر، فبيكون